كنت في السوق بشتري طلبات الفرح بتاع بنتي، وشفته هما ملمومين عليه وبيقولوا له انت اللي سرقت، انت اللي اخدت الفلوس. فضل واقف يتوسل ليهم ان هما يسيبوه وان هو ما خدش حاجة. ورجعت بيا اللحظة دي لأكتر من 25 سنة. ياه، عمري ما هنسى اللي حصل لي. أنا ماجدة، عندي 55 سنة. حكايتي بدأت لما كنت صغيرة قوي، وزي ما بيقولوا كده اتخدت بذنب مش ذنبي. أنا طلعت وكبرت على كلام الناس عن أمي اللي سابتني أنا وأبويا وكنت لسه صغيرة، عندي سنة، ومشيت مع عشقها. وطبعا بما إننا في بلد ريفي فالموضوع انتشر بسرعة البرق، وفضلت شايلة الذنب طول عمري. ولكم بقى أن تتخيلوا المواقف اللي كانت بتحصل معايا. مثلا أبقى ماشية في الشارع وتكون واحدة بتفكر إن هي تدور على عروسة لابنها، ولاقيها موقفاني وبتقولي انتي مين يا بنتي يا عسولة انتي؟ كنت أقول لهم أنا بنت عاطف مسلم. كانت ساعتها أول ما تشوفني تروح مديرة وشها على طول وتتغمز وتتلمز للست اللي واقفة معاها وتقولي هو انتي أمك بقى ناهد؟ ما كنتش ساعتها بفهم حاجة، أصل أنا كنت صغيرة وكنت على نياتي جدا، لأن أنا ما كنتش أصلا بخرج من البيت. اليوم ده روحت فيه لتيتا وأنا متضايقة جدا، مش عارفة ليه كنت حاسة زي ما يكون على راسي بطحة. قلت لها يا تيتا، الولية اللي اسمها ابتسام اللي في الشارع اللي ورا كانت واقفة معاها واحدة تانية، وقعدوا يتغمسوا ويتلمسوا عليا بعد ما عرفوا ان انا بنت ناهد وبنت عاطف. وساعتها بقى تيتا ما سكتتش وقالت لي هي فاكرة نفسها مين؟ ده انا هروح اطين عيشتها. وفعلا تيتا خدتني وراحت لحد هناك، واول ما شافت الحريم الاتنين واقفين مع بعض قعدت تديهم من منقع الزفت وتقول لهم انت يا ولية منك ليها يا اللي ملكيش كاسر، عارفة لو تبصي لبنت ابني بس بصة كده ما تعجبهاش والله في سماه هجيبكم تحت رجليا وما تعرفوا ايه اللي هيحصل لكم. كانت ساعتها تيتا قوية جدا، على الرغم ان هي كانت جدة الا انها كانت عافية. طبعا الحريم دي بقت لو تشوفني في الشارع تضير وشها. تيتا كانت طيبة جدا، وبابا كمان، وماما عالية مرات بابا كانت برضو كويسة قوي. لكن الناس هي اللي وحشة، الناس اللي ما كانتش بتفتكر غير أمي اللي أنا أصلا ما شفتهاش. ربتني جدتي وكمان ماما عالية، وبصراحة أنا كبرت وحلويت وكله كان بيقولي إن أنا أشبه أمي قوي. أنا زي ما بيقولوا كده ما كانش بيتقدم لي حد عدل، كل اللي كان بيجي يا إما بيشرب يا إما أخلاقه مش حلوة ويا إما في أي حاجة مشينة تستحيل العيشة معاه. كنت في نهاية كل واحد بيمشي من عندي أدخل أوضتي وأفضل أعيط وأقول يا رب ليه كده؟ أنا إيه اللي خلاني بس بالمنظر ده؟ هو أنا كان ليا ذنب إن أمي تكون وحشة؟ هو أنا إيه ذنبي أصلا في الدنيا إن هي تكون أمي؟ الفترة دي زادت عليا اكتئاب وسوء، لأن ساعتها تيتا ماتت. تيتا اللي كانت هي الحضن اللي بجري عليه وكانت السند اللي كنت بتسند عليه، على الرغم من وجود بابا إلا إن هي كانت الحاجة الوحيدة اللي محلية حياتي. وكمان مرات أبويا، اوعى تفتكروا إن هي كانت وحشة، بالعكس كانت إنسانة طيبة جدا، وعمرها في حياتها ما عملتني معاملة وحشة. كانت كل ما تلاقيني قاعدة لوحدي في أوضتي تدخل عليا وتقعد تتكلم معايا، تحاول تقرب مني بكل الطرق، وتقعد تقولي والله العظيم يا بنتي يا ماجي ربنا هيرزقك بواحد ما فيش بعد كده، ده كفاية أدبك والتزامك وأخلاقك هو يطول. قلت لها بس الناس وحشة واخداني بذنب أنا ما عملتوش. خدتني في حضنها وقالت لي ولا تزعلي نفسك يا بنتي يا ماجي، أنا مش قلتلك قبل كده مش عايزة أسمع الكلام ده؟ ما كانتش بتسيبني غير وأنا بضحك، ما كانتش أبدا بتحب غير إن هي تشوف ضحكتي. عمرها ما عاملتني معاملة مرات الأب القاسية، ولا قالت لي قومي اغسلي معون ولا قومي روقي الدنيا ولا أي حاجة زي كده. بالعكس دي كانت دايما تجيب لي الأكل لحد السرير وبتعاملني كأني بنتها وأكتر، وكمان بنتها المدلعة. وفي يوم لقيتها بتقولي خدي يا ماجي روحي هاتلنا الطلبات دي من عند البقال، وخليكي في القريب وما تروحيش عند البعيد علشان خاطر ما حدش يمشي وراكي. المهم رحت واشتريت الطلبات اللي كانت عايزاها مرات ابويا، ورحت لقيت شاب هناك فضل يبصلي قوي. انا ساعتها ما خدتش في بالي، طلبت من عم حسن ان هو يمشيني على طول وما يأخرنيش. وفعلا بعد ما مشيت من عند عم حسن فوجئت بالشاب ده ماشي ورايا،
وعمال بيعمل كده حركات مش طبيعية. ساعتها قلت مش مشكلة، ما أنا واخدة على التغميز والتلميذ فيا، علشان كده قلت عادي، يمكن اللي عمله الشاب ده زي اللي بيعمله أغلب الناس لما بيعرفوا إن أنا بنت عاطف. قلت يا بنتي مش مشكلة. دخلت واديت الحاجة لمرات أبويا، ووقفت أنا وهي في المطبخ نضحك ونعمل الأكل وكل الكلام ده. وجه بابا وتعشينا مع بعض، وكانت الحياة عادي خالص. وبعد يومين بالظبط لقيت بابا جاي وبيتكلم معايا، بيقولي بقولك ايه يا ماجدة؟ قلت له نعم. لقيته بيقولي جايلك دلوقتي عريس، وعايز اقولك انه انسان كويس وما هوش وحش ابدا. هو عمرو ابن الحاج صالح، شاب مؤدب ومحترم وعلى خلق. الجدع جالي وقعد معايا وطلب ايديكي مني، وقال لي كمان انه متابعك بقاله فترة وان اخلاقك مفيش بعد كده. قلت له ساعتها اللي انت شايفه يا بابا، وطالما انك شايف انه محترم ومؤدب وابن ناس وانت عارفه، خلاص انا ما عنديش مانع ومفيش رأي بعد رأيك. المهم ان فعلا بابا كلم عمرو، وساعتها قال له تعالى وهات اهلك معاك. عمرو جه هو وباباه، وكانت اول زيارة دي كويسة جدا وعدت بسلام، وقرينا الفاتحة. والفاتحة كانت بس على الاتفاق، وحددنا ميعاد نقرا فيه الفاتحة ونلبس الدبل. وفعلا فات اسبوع وجت عيلة عمرو كلها، وكانوا ما شاء الله مامته واخواته البنات، وكمان عمرو له 3 اخوات رجالة وهو الرابع بتاعهم، وطبعا جم حارمهم كمان معاهم. البيت عندنا كان عامل زي الاستاد، دوشة وزحمة وصواني داخلة وصواني خارجة. لكن في وسط القعدة جت ماما عالية وقالت لي عايزاكي تاخدي الكيك ده وتعزمي على حماتك. ساعتها خدت الكيك ورحت لها، لقيتها بتقولي بقرف ما باكلش الحاجات المسكرة. طريقتها خلت قلبي يتقبض وفرحتي تتشوش، لكن ماما عالية طبطبت عليا لأنها خدت بالها من طريقة ومعاملة حماتي ليا. المهم ان هي قالت لي سيبك منها، مش الواد عاجبك خلاص طز في اي حد. وفضلت تضحكني، ولقيت 2 من سلايفي دول عمالين يتودودوا مع بعض ويبصولي ويضحكوا. انما التالتة دي كانت طيبة كده وواقفة في حالها. انما الاتنين دول انا مرتحت لهمش، لان ببساطة كان انا زي ما اكون مش عجباهم. ما اتكلمتش مع اني ما كنتش مرتاحة ليهم ولا لطريقتهم، وكان اللي في بالي 1000 سؤال. هعيش مع الناس دي ازاي وهعاشرهم ازاي؟ استرها يا رب عليا واكتب لي الخير. طول فترة الخطوبة كانت بتيجي مناسبات، من ضمن المناسبات دي عيد الأم. ماما عالية قالت لي خدي هدية وروحي لها، وفعلا اشترت لها عباية شيك جدا وغالية ورحت لها. فوجئت بيها ان هي بتقابلني مقابلة باردة جدا، وزي ما تكون بتقولي ايه اللي جابك هنا. وطبعا هي وجوز الخيل التانيين اللي هم سلفاتي اللي انا مكنتش حباهم قعدوا برضو يتنقوزوا عليا. بس ساعتها سلفتي اللي هي المفروض ان انا قلتلكوا عليها طيبة كان شكلها في حالها جدا، قعدت تقولي اقعدي، وقعدت تضايفني وجابت لي العصير وجابت لي حاجة حلوة. ولقيتها بتقولي انت نورتي النهاردة يا ماجدة، وعايزة اقولك ان احنا مستنيين اليوم اللي هتيجي فيه هنا البيت بفارغ الصبر. ربنا يا رب يا حبيبتي يكملك على خير. كلامها كان رقيق جدا، وهي كمان كنت تحس ان هي حنونة. على الرغم من كده كانوا سلايفي الاتنين بيبصوا لها بصة كلها شر وحقد وغرور. المهم ان هي كانت الوحيدة اللي قعدت تقولي اقعدي ومسكت فيا، انما هما وحماتي محدش فيهم ابدا قال لي حتى اقعدي، ولا حتى لما جيت اقوم امشي محدش فيهم مسك فيا. المهم خدت بعضي ومشيت على طول، ما انا حسيت ان انا مش مرغوب فيا. بصراحة بقيت عمالة اقول انا غلطانة اصلا ان انا عبرتك يا ولية يا عقربة. والمهم خدت بعضي ومشيت. روحت لماما عالية اللي هي مرات ابويا، وقعدت اتكلمت معاها وحكيت لها على كل اللي حصل، وقلت لها كمان ان هم عاملوني معاملة جافة جدا، وحتى حماتي ما قالتليش ولا كلمة كويسة تجبر بيها خاطري. ساعتها ماما عالية قالت لي بقولك ايه يا بنتي، طالما مش مرتاحة بلاها الموضوع ده من أساسه، وإحنا لسه على البر. أنا هكلم أبوكي في الموضوع ده وهقوله على كل حاجة. وفعلا جه بابا من بره وقلنا له أنا وماما على كل حاجة. ساعتها بابا رد عليا وقال لي ليه يا حبيبة أبوكي كل ده مخبياه عليا؟ أنا هبعت له وأقول له كل شيء اسمه ونصيب. وفعلا بعت بابا لعمرو وقال له كل شيء يا ابني اسمه ونصيب.
بنتي مش مرتاحة. في نفس اليوم لقينا عمرو جاي يجري وقعد يتكلم مع بابا ويتحايل عليه ويقوله: لا يا عمي، أنا بحب ماجدة، أرجوك ما تحرمنيش منها، واللي ماجدة عايزاه أنا هعمله، بس ما تحرمنيش منها. بابا رد عليه وقال له: يا ابني بنتي غالية قوي عندي، ويا سعد ويا هناه اللي هتكون من نصيبه، دي جوهرة غالية. إنما واضح إن أمك مش حابة بنتي من أصله ومش داخلة دماغها. ساعتها رد عمرو وقال له: ليه بس؟ هي صدر منها ايه اللي حصل خلاه يضايق ماجدة؟ رد بابا عليه وقال له: يا ابني امك بتعامل بنتي بطريقة مش حلوة، خد حاجتك وشبكتك ويا دار ما دخلك شر. قال له عمرو: لا يا عمي، انا اوعدك ان مفيش حاجة من دي هتحصل تاني، وعمرها ما هتضايقها. المهم ان عدت الفترة الخطوبة بحلوها وبمرها، وجه وقت الفرح، وعملنا فرح كبير جدا، وبقيت مرات عمرو رسمي، وابتدى بقى جيم تاني من حماتي وشغل الكيد اللي كان منها هي وسلايفي. اتجوزت في بيت العيلة، ومن عاداتنا ان العروسة اول لما بتتجوز بتجيب هدايا لأهل البيت كله، يعني من باب ان هو تهاد وتحبه. وفعلا يوم الصباحية نزلت وهم كلهم كانوا قاعدين تحت، اديت لكل واحد هديته، كلهم شكروني الا حماتي وجوز الحريم اللي هم حريم اخواته، خدوا مني الهدايا ولا شكر ولا كتر خيرك ولا اي حاجة، وخدوها رموها على الترابيزة. يا ساتر، هو في كده؟ وطبعا عمرو حس اني زعلت، فجه ورايا وحب يراضيني، وخدني في اليوم ده، خرجني واكلني بره، وكان يوم جميل. رجعت البيت لقيت غراب البيت اللي هي حماتي قاعدة تحت، واحنا داخلين وبتبصلنا من فوق لتحت ومش عاجبها حاجة. عمرو بصلي وقال لي: اطلعي انتي فوق وانا هاجي وراكي. انا طلعت وعمرو طلع بعد مني بشوية، لكن كان وشه مقلوب. سألته: مالك؟ قال لي: مفيش. قلت له: طيب. المهم ما خدتش وديته ومرضتش ان انا اتكلم معاه في اي حاجة.